Salam salam, alors كما راكم تسمعوا une petite musique تاع نويل et ben ici c'est Noël, c'est les fêtes, c'est nouvel an. بديت نوريلكم ونتقاسم معكم لا فيديو كيفاش وجدت كيف هذا النهار واش درت ماكلة كيفاش درت لي بريباراتيف كومون جي ديكوري en tous les cas كنا دايرين عراضة avec les amis مي لا غالب ما كتبش مكتوب وما حضروش كما راكم تشوفوا وجدت لي زابيريتيف وزدت لي سالاد لي اونطري لي سالي لا بايلا هادوما كامل نهضروا عليهم ابري دونك مسيو سي ان بولونجي جاب لنا الخبز لاتاي. الوغ نروحو كيف نوريلكم كيفاش وجدت لا ديكوراسيون تاع لانتيريور واش درت واش طيبت. الوغ نروحو لهنا كيف نبداو بلا ديكوراسيون عينو نيمبورط كال بلاصه كو حابين نديرو فيها هذاك لي في سابا ديرو افيك دي بوناز. انا خيرت هاد لي بوناز باسكو ساعدوني اي في شغل زيغزاغ هكذايا في الحيط بلا ما ديسيني بلا والو عينو غير هكا نقاطي في الحيط ديروهم بلاصيو لي بوناز تاعكم وجوزوا عليها اون غيرلاند. انا شريت هاد لا غيرلاند فيها ملتي كولور فيها شويه لي كولور هكذايا اي فوالا جوزتها من التحت للفوق باش ندير هذاك ليفي تاع زيغزاغ تاع سابان سي كوم سي نديسينيو فرقه بوغ ان بتي ولا بوغ ان انفون وتسحقوا بيان سور اون بتيت غيرلاند هكذا تشعل الضو. انا هاديه نورمال اون غيرلاند تاع لي بلي بيل تمشي. الوغ جيت بلاصيتها في كامل تبعت كامل لي بوين تاع لي بوناز اللي كنت دايرتهم تعلقوها معاهم في الحيط و فوالا. انا هاد لي بيناز خرجوا عليا باسكو وين جوت تبقطوها تدخل ما تسحقوش زعما تقعدوا تكسروا في راسكم. وافيك هاد لي بتيت بول هادوما كيفون زعما ايفي نويل جيتهم صغار باش ما يخرجوليش بزاف على الحيط وما يجوش بزاف كبار على لو بتي سابان باسكو درتو غير صغيور هكذا زعما بتيت ديكوراسيون با بلوس. اي فوالا كي تشعلوها سا دون ليفي تاع سابان زعما. هايلك ابخي رحت جبت هديه لا بول اللي تبدل دو. الوغ تاني تمشي بلي بيل حطيتها فوق هذيك لا بتيت باغي تاع لي غيرلاند باش ما تبانش و صافي ان بتي بو ايفي بول دو نيج. انا هاد لو سابان جي ديسيدي نحطو جوست مع لو رادياتور باسكو جينيرالمون يجي قدام لا شوميني مي فوالا سي جوست بور دوني ان ايفي زعما هكذا شالورو. وهديه تاع شمع انا نحيتها درت فيها الداخل une petite guirlande اللي تشعل دو هكذايا بور دوني هذيك لامبيونس تاني تاع نويل اكسيتيرا. الوغ نروحو كيف نوجدو طابله. فرشت الكراسه خرجت العناب خرجت لو chemin de table فيها هاد لي في تاع زعما ديك لا نيج اي بيان سور لا فيسيل بوركوا با ما نخلوش الماء نتاعنا اللي مش ما فين ناكلو بهم ما نخلوهمش مخبيين على العام. وهاد لا بتيت فيوز تاني بور دوني ان كوتي تاني هكذا فوق الطابله حاجه تنور. الوغ سوا ديرو شمع سوا ديرو باش جوست هكذا ليكم نتوما لديوركم لناسكم لحبابكم ديروا هذيك لامبيونس هذيك الحطه هذيك هكذا تحسوا روحكم عباد كما احنا نقولوا. على فا تاني ميم الكيسان فوالا جبت انا دو موديل حطيت واحد هذا الا تشوفوا فيه واحد تاع بور لي جو لاخر الغازوز ولا الماء ولا اي دي اسيات نورمال تاع اونطري كوم دي سالي هكا يبداو بهم. ابري لو بلا برينسيبال فوالا لي طرشون ما عنديش طراشن تاع قماش. الوغ استعملت ديريكتومون هذوما لي سوباران اللي دخلتهم هكذاك برك داخل كيسان بور في لي في زعما اون فلور اي فوالا كاسكو سا دون اي بوركوا با نزيدو لها شويه نزيدو فيها شويه باش تمدلنا بزاف. هذه هي واش وجدت pour l'intérieur comment j'ai décoré. voilà هاد لو كادو ديالي اللي كان لحقني قبل بيان سور كان لحقني من قبل وخليته زعما هكذا باش
نشبحو به. ولا هنايا تو لي سورت تاع الخبز دونك monsieur c'est un boulanger. Alors هادية c'était le lendemain كي وجدت كامل الدنيا. درت un petit plateau فيه fromage et salade en même temps, charcuterie. فوالا كنت تشوفوا 3 موديل تاع فرماج. كاين هذا الخبز تاع النواب بالجوز والعينه والزبيب. وهنايا سالاد غريك حميس وزيتون. سالاد غريك هذيك تاع الخيار اللي درتها معاكم خطره اللي فاتت. ومالوغوزمون مي انفيتي ما يافي ان امبريفو ما قدروش باش يجوا، الوغ كنا غير زوج. اي هدايا سي شامبومي، سي كوم زعما شامبان مي ماشي شامبان، سي كوم ان فيشي او فيت بور لي زونفون بور لي جون الكبار اللي ما يشربوش اكسيتيرا. جابوها لي ما شريتهاش. وهدايا سي لو بلا برينسيپال تاعنا سي لا بايلا. الوغ نروحو كيف نشوفو كش وجدت لا بايلا. وهادوما سي لي بتي سابان زعما درتهم افيك هاد لي توست تاع السومون فومي. الوغ نروحو كيف نشوفو كيفاش وجدت كامل هاد لي غوسيت حبه بحبه، وان شاء الله يكون يعجبكم. وفوالا نوريكم برك لهنا كيفاش يوجدوا وشنو، باسكو لا بالي سي لوان علينا، حنا ماشي معرفين ناكلو هاد الماكله. الوغ هاوليك واش شريت بولا بايلا. شريت ان كراب اي ان رومار، ان طورتو اي ان رومار. رحت عند لو بواسونيي لهنايا، سي لوكازيون ا جامي باش ياكلو هادوما لي fruits de mer, le saumon, هاد les crevettes, Saint-Jacques, etc. باسكو يكونوا اون بروموسيون والناس يستغلوا هاد لوكازيون. انا رحت شريت، ما شريتش حاجه كبيره، وديت معايا توجور هاد لو ساك اللي كنت ديجا وريته لكم بور خلي يغاردي لكم لو فخوا ويقعد حاجه فريشكا وحاجه كلاصي يقعدوا. الوغ انا شريت كالكو كروفات ميم با ان اورو، سي بور ديكوري من الفوق. وشريت هاد لي مول اوسي ça fait même pas 75 centimes je pense. وشريت هاد لي مول دي كوكياج باردون لي باش شبحت بهم من الفوق. الوغ ما شريتش حاجه كبيره. هادو ما حطيتهم مع قطرمه وحطيتهم يتحلوا من بعد ما كنت شللتهم بيان سور. هذيك لا كروفات رحت نقيتها كيما راكم تشوفوا، جي ديكورتيكي كامل هذوك لي كروفات وحطيتها مع لو ريست تاع لومار هذاك ولو كراب لي حطيتهم يغليو باش استعملت لاصوص ديالهم لا بايلا. الوغ لهنا كيما راكم تشوفوا راح درت فلفل كحل. الماء لازم يكون ترو سالي. وجدت لهنا نعاود نولي لكم هذاك لو كراب. لهنا وجدوا لو بلان طرافاي تاعكم، راكم تشوفوا راني دايره حطبه وني جابده كاع المواس اكسيتيرا. لبست بور اون فوا ان تابليي فوالا ادغوات راني دايره سنيوه باش كنقي نحط فيها كلش، و اغوش راني دايره هذيك السلال باش نحط فيها حاجه كوم لو ريست تاع واش نقيت. ايبا نروحو كيف هدايا لو ماغ لازم تكسلوه فوالا. ابري بالموس تحلوا راسو مع الاول تقسموه في الوسط، ابري تروحوا لاكو تاعو وتقسموه من التحت. الوغ فوالا كاين يديروه غير هكذا ياكلوه باسكو ديجا راهو مغلي. انا غليته وهو صح فيه كامل قبل ما تروحوا تشروه، ولا صح فيه كامل في اليدين. لازم يكونوا عنده لي بانس تاعو يكونوا كبار باسكو اللحمه قاع تكون داخل، راسو يكون صحيح ويكون عنده كامل لو كور ديالو، يعني رجليه تو يكون كامل ماشي ناقص. و بيان سور كي انا كيفاش درتو كي شغليتو هذا لو ماغ حطيتو كان جا فيه 300 غرام. الوغ بور 100 غرام دو ماغ حطوه 1 مينوت يغلي. الوغ انا 300 غرام مع لي بانس تاعو كانوا شويه كبار حطيته واحد 4 مينوت حتى 5 مينوت. حطوه في ما يكون مالح بزاف. لو كراب هذا لو تورتو بلوس لو ماغ لازم لهم الماء يكون مالح شغل الماء تاع البحر. الوغ درت له شويه فلفل كحل، درت له شويه خل ولا اون غونديل تاع القارص ولا وفلفل كحل كيما قلت لكم مرند و لو تان هكذا وحطوه يغلي. وهذاك لو كراب سي كيف درت له لو كراب زدت عليه برك دو غونديل تاع البصل. الوغ دو غونديل تاع البصل شويه قارص، الملح لازم الماء يكون مالح بزاف، فلفل كحل درت انا حبات تاع فلفل كحل والرند هكذايا لو تان اكسيتيرا خليتهم يغلو. على فان كيما راكم تشوفوا جيت كسرته كامل وحليته نقيته كامل حطيته بجه وعاود تغليته
باش نحيت كامل هذاك لو جو ديالو، قطرته كما كتشوفوه في الصفايه. ابخي عاود زدت قطرته في الصفايه رقيقه كامل هكا باش ما يجوز حتى حاجه. لو ليكيد هذا الشوربه هذه تقعد صافيه. ولهنايا نروحوا لا غوسيت تاع لا بايلا اسبانيول 100%. ما يطيبوها في لا تراديسيون تاعهم في مقله هكذايا على نار هاديه، طوماطيش لوبيا مشتو زروديه فلفل كحل بصل وثوم. وانا زدت لها شامبينيون لهنايا، وزدت لها شويه دي مورسو تاع الدانت. انا كانت عندي غير لي سكالوب. تقدروا ديروا دي كويس، تقدروا ديروا الجناحتين، تقدروا ديروا صدر، قطعوهم دي بتي مورسو هكذا وخلوهم هكذا كومبلي. جو تقلوا الثوم تاعكم ابخي البصل، قلوا حاجه بحاجه. كيما قلت لكم لي اسبانيول لا بايلا سي كوا سي اني زدت لها لهنايا الشامبينيون، زيت رميت عليها الدجاج. لا بايلا سي كوا؟ لا بايلا سي ان ميلونج بين الخضره واللحم والدجاج. جينيرالمون لي فري اسبانيول قالك نو ما يفوكش نخلطوا لي فروي دو مير، و لي زوتر يقولك نو نخلطوا الدجاج مع لي فروي دو مير ولا اللحم مع لي فروي دو مير اكسيتيرا. انايا هما كيما يديروا يقليوه كلش هكذا، ابخي يبداو يبعدوا كلش هكذايا كيما راكم تشوفوا يديروا في ليكستريميتي تاع السنيوه تاعهم باش يقعدوا يقليو في الوسط على نار هاديه. الوغ من بعد ما قليت الدجاج تاعي اكسيتيرا كيما شفتوا لازم لها لي زيبيس. لا بايلا تحب بزاف لي زيبيس. درت بابريكا، درت لي زيبيس تاع الدجاج، زدت لها شويه لي زيبيس من عندي، شويه راس الحانوت اكسيتيرا. وشاك فوا نقلي حاجه ونشوفها تقلات ندفعها لي كوتي حتى على فان كامل. بيان سور كان طابلي كلش، عاود جي تو راماسي او ميليو وبديت نمرق ونزيد لها في الروز حتى شرب. على فان زدت لها شويه فلفل كحل تاع حب، وزدت لها ليبيس تاع الروز، ودخلت لها دوك لي موليتو لي كروفيت شباح من الفوق كما راكم تشوفوهم، وطفيت عليها. تحب النار هاديه وتاخذ وقتها في طياب. ولهنا نروحو كيف نوريكم لي سالي كيفاش وجدتهم. عندي سي بات فيتي نورمال نشروها هكذا تكون واجده. جيت لهنا كيما راكم تشوفوا بيكيتها. كان عندي شويه لي زيبينار، شويه السلق مع قليته بشويه زبده، ديروا له فرomاج، ديروا له واش حبيتو، طلصتها هكذايا وقطعتها هكذايا دي بوندولات وغلقتها وخليت جي في اكسبري عمرتها بزاف بالسلق باش ما تجيناش ناشفه هذيك لاباط باسكو هي فين بزاف وما فيهاش كي تبداو تقطعوها يجو بزاف رقاق. الوغ جو في اكسبري خرجت لها درت لها بزياده لي زيبينار باش فوالا من جهه تعطيني هذيك لا كولور فيرت تاع لو سابان، ومن جهه تجينا شويه ملحمه. وديروا هكذا زيكزاك دخلوها قباله الفوق، ما تزيدوا لها والو ابار شويه فرomاج غابي من الفوق. ولهنا هادوما ماشي بغرير، هدايا بغرير ديالهم سي نوت روسيت. يديروه يطلصوه افيك هاد يطلصوه يديروه افيك هاد لي تارتين وي يطلصوه من الفوق. هاد لي تارتين هادية تاع غاما، هادية تاع غاما سي شغل مايونيز هكذا فيها الكو شويه تاع مايونيز افيك دوطخ غو كيما حمص كيما فوالا. هنايا هاد لي تاع غاما جو بونس كو مخدومه ب لي زو دو سومون. المهم جو سي با يا بليزيور غو. تجو لهنا واجدين كما راكم تشوفوا. هادوك دخلتهم شويه هكذايا في الفوق باش عاودوا سخنوا هكذايا. ابري تجو طلسو كاين بليزيور غو. هادي على بالي بلو نوا دو سان جاك زيس دو سيترون، والاخرى جو مسوفيان بلو واش فيها كوم غو. كاين بليزيور غو ان تو لي كا. نجو لهنايا طلسوها وديروا لو سومون فومي هذاك من الفوق. يجي ان سومون فومي ديجا يكون سومون مدخن هكذايا، ياكلوه دي ترونش ياكلوه كيما راهو. يزيدوا له غير شويه هذاك تاع لو ما دوك الشطبات تاع اللي يجوا في البسباس، عصره قارص ولا ديكوريوه هكذا غير بالقارص من الفوق. اي فوالا يتنتكل هكذا مع هذاك لو سابان اللي كان تخرجتو. هادو ما يبداو بهم جينيرالمون مع الجو اكسيتيرا. ابخي ما تعشينا وكملنا رحنا درنا قعده اتاي اكسيتيرا. فوالا اتاي بالنعناع، ان تي فيغ على مونت، شويه موسيقى شويه كسرة. خرجوا كاع واش عندكم. فوالا درنا شيشه هذاك القرعه تاع شامبومي حليناها على فا.
بون سي ما فيهاش حتى غو، هي تلقاو بليزيور غو، كاين تاع لا فريز كاين تاع فرومبواز كاين هكذا، مي سي جوست جوغ ان فيشي مخلط بان سيرو هكذايا، هذا ما كان سونز الكول، ما فيهش شراب ما فيه والو. وانا خرجت بيان سور فوالا شويه موسيقى شويه هادي شويه كسرة شويه شوكولا اتاي، على فا خرجنا هاد لي بوش لي بوش سالي، لي بوش غلاسي باردون، ماشي مكسرات. وانتوما وسهرتكم حبيتو ديروا فيلم يضحك ولا حاجه حبيتوها هكذا باش تنحوا على خاطركم وتبدلوا هذاك الجو لا روتين تاع كل يوم. الوغ هاد لا بيش حيتكم بالجنه، سي بيش كلاسي دي شغل لا كريم نورمال، هنا شوكولا فاني تجي خفيفه، وكاين اللي فيهم داخل لي كولي هكذا شغل العسل من داخل، وانا هذا يلي ترو بون كوم سا. وهذايا سي كراميل بور سالي، لو غو تاعو كراميل بور سالي. فوالا الوغ قعدنا كملنا القصره تاعنا ولا تاي تاعنا. الوغ طولوا السهره قد ما قدرتو. لو كادو ديالي سيتي اون مونطخ لاكوست اللي كنت حابتها. Voilà, Noël c'est offrir des cadeaux, etc. C'est loin de fêter Noël, c'est juste une ambiance et une occasion باش واحد يتلاقى ويقعد ويقصر وينحي على خاطرو autant que ما نخدمو ما والو. À la fin, كيما راكم تشوفوا y a rien à la télé sauf des dessins animés هكذايا ولا des films comme Kevin ou les films de Noël. Alors profitez de chaque instant avec vos enfants, vos familles, حبابكم ناسكم، استغلوا هذاك الوقت pourquoi pas. عطوا وقتكم بدلوا شي على روتين ديالكم. احنا on a passé toute l'après-midi de le lendemain هكذايا اون فاس لا تيلي حتى رقدنا شويه درنا سيست. اي فوالا هذا كان باش نقول لكم بروفيتي دو شاك اوكازيون، سي با كيسيون ريليجيو ولا لا سي لوان دو نو دو فيتي نويل، مي سي جوست بروفيتي دو شاك اوكازيون بور شونجي لا روتين ديالكم. تلاقى في ساعه الخير، باي.